من بعد كان تحب. في نحب اي نعملوا حلقة وحدها، rubrique مرة اخرى وحدها، كيفاش الخلاص وكيفاش تكون نجموا فما تسهيلات والا فما طرق، فما برشا طرق. فما اربع طرق نتاع خلاص نتاع حساب gelé. فهمتي، نجموا نحكيو فيها. في فرصة اخرى. اما نحب نرجع لنقطة اخرى انت جبتها وقلت لي راهو ساعات برشا ناس يبدلوا تليفوناتهم وما نجموش نتحصلوا عليهم، ومعناتها بال poste ما بدل عنوان، والله اعلم شنو نعملوا في الحالة هذه. شنو نستناو؟ هو حتى يمشي للبنك، حتى يمشي لبنكه اخرى، من بعد البنك هذيك تبعثوا لل banque centrale، ومن بعد ال banque centrale يقول له سؤال امورك معناها. سؤال باهي، لا إيه؟ باهي، سؤال باهي. تو انا كيفاش باش انا توا انا اعوذ بالله، انا نحن قاعدين نجتهدوا، انا كبنكاجي نجتهد. ريت كي لقيت انا تو هاني قاعد نخدم في الخدمة هذيا، وفاش نجتهد؟ انا تليفونك ما مشيش، نحاول نتصل بك على الواتساب، نحاول نلوج اسمك على الفيسبوك. معناها انا قاعد نعمل في المستحيلات باش نلقاك، باش نجم نتصل بيك، باش حتى نبعث لك une invitation، حتى ما تعرفنيش شكون، نقول لك انا راني البنك نتاعك، راهو عندك حساب مسال، اجا سكروا عيشك. منك الناس. فهمتني؟ والله معناها يلزمني نلقاك، خاطر انا ما عنديش طريقه اخرى، télécom ولا اريد ولا حاجة ما تنجمش تعطيني numéro téléphone، حتى ولو بنكيجي، حتى ولو باش نصح به، حتى باش ما نبعث لك تيليجرام جواب مسوقر. اما باقي زاد l'adresse، بعد ساعات راهو adresse راهو يحط لك حي تضامن، ما لا لوج عليها حي تضامن. اي شيء صعب. والتليفون généralement برشا راهو même pas يقعد، فما ناس عندها تليفون même pas 3 شهور تبدلوا، حاسيلو فما ناس كل يوم تبدل التليفون. انا كيفاش باش نتصل بيك؟ غنية. فهمتني؟ donc هنا فما زاد نصيحة بربي ننصحها للبنكاجيه زملائي اللي انا ديما نعمل فيها، بربي كي يجي يحل بحذاك انسان compte فهموا راهو نهار اللي باش تسكر ال compte هذايا هاو شنو تعمل. نهار اللي باش تقف بربي سكروا، راهو ما تخليش، راهو يقعد يمشي عليك. ما يسالش، قولوا لهم يا اخي ما يسالش. نحن راهو شنو زاد المواطن في الاخر تلقى روحه ب 400 و500 ومليون يمشي يجيبها، زاد هو بيدو ما ينجمش. لا، وما يسالش نوضحوا المعلومة لل client قبل كل شيء ديما. راهو التواصل مهم معناتها مع ال client. راهو حتى انسان قاري وفاهم ومتثقف و tout ce que tu veux، معناتها يلقى روحه فما حاجات ما يفهمهمش. تا واحدة من الناس ما فما حاجات ما نفهمهمش الا ما نقولوا بربي اسمع، حسبني، خذني على قد عقلي وحسبني اختك وفهمني يعني هذه ايش معناها، ما نفهمش، ما نعرفش. وانت كي تحل compte وتصحح في برشا اوراق، بربي ما يسالش، قول له البنك يجي بربي على شنو صحح؟ على شنو صحح؟ bien sûr. انا بربي صحح فيها، انا نجم نعطيك صح حتى في contrat، حتى نبيع لك دارك، معناها ما وصل، ما يسالش، ما تحشمش منه. البنك يجي معناها ما يسالش، راهو عبد كيف كيفك، مش معناها هو معناها اسال وقول له شنو هي هذه اللي صححت فيها. انت تجي تحل compte يعطيك ست اوراق. هو مش باش يقول لك ليه ما فسرلكش، راهو هو باش يفسر لك، هو خدمته انه يفسر لك. هذه راهي تابعه هذه، هذه راهي تابعه هذه، هذه راهي تابعه امريكي ولا ماكش امريكا، ال FATCA، loi FATCA، هذه هذه هذه. وانت هنا وبربي نقول لك امان، نهار اللي تبطل سكر حسابك. راه فما ناس تجي تحل حساب مش في بالها باش تخدم، hop ما قبلوهاش في الخدمة ويمشي على روحه. ويخليه. ويخليه هكاك. le pire انه يزيد يلانسي كارتا فيه وزيد يقول لك عمل لي امان مش اسمه انترنت باش ندخل نشوف ال compte نتاعي بالفلوس، ما بكل شيء بالفلوس، وانا كبنكي.